بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. غنديروا الكور ديال الثيرموديناميك ان اللي كاين تقريبا في كاع لي برونش سيونتيفيك. غادي نشوفوا فيه ان شاء الله 7 لي شابيتر غنقسموهم على 20 فيديو، وكذلك غنشوفوا 8 لي فيديو ديال لي زيكزيرسيس ماخوذين من لي تي دي. في الاخر غنشوفوا واحد الريزومي، وكذلك غنشوفوا دي كونترول وغنصحوهم ان شاء الله. غنبداو باول شابيتر اللي هي اوتي ماتيماتيك تيرمونولوجي اي كيلك ديفينيسيون. هاد الشابيتر هادي غادي نقسموه على جوج لي فيديوهات. الفيديو الاول غنديرو فيه ديفينيسيون ديال لا تيرموديناميك، وغنديرو فيه كذلك لي زيليمون ماتيماتيك غنحتاجو في لا تيرموديناميك. الفيديو الثاني غادي نشوفو فيه شنو هو لي سيستيم والانواع ديال لي سيستيم اللي عندنا. غادي نشوفو فيه شنو هو ليكيليبر تيرميك وكذلك ليطا ديكيليبر. ومن بعد غنتقلوا للشابيتر الثانيه اللي غنشوفو فيها لي غاز بارفي ولي تيب دو ترانسفورماسيون. هاد الشابيتر هادي كذلك غنقسموها على جوج لي فيديوهات. الفيديو الاول غنهضروا فيه على لا ديفينيسيون ديال لي غاز بارفي، وكذلك غنشوفو فيه فاريابل ديتا، ليكواسيون ديتا، لي فاريابل انتونسيف ولي فاريابل اكستونسيف. من بعد غنتقلوا للفيديو الثاني اللي غنشوفوا فيه لي تيب ديال ترانسفورماسيون اللي كاين عندنا في لا تيرموديناميك كاملين، وغنشوفوا كذلك شنو هو الدياغرام دوك لابيغون. وفي الاخر غنديروا واحد ليكزيرسيس ديال التي دي اللي نخدموا فيه هاد الشابيتر الاولى والثانيه. ومن بعد فاش غادي نسالوهم غندوزو للشابيتر 3 اللي غنشوفوا فيها كونتيتي دو ترافاي، الكونتيتي ديال لا شالور. غنقسموها كذلك على 4 لي فيديوهات. الفيديو الاول غنديروا فيه ديفينيسيون ديال لو ترافاي، شنو هو لو ترافاي. الفيديو الثاني غنشوفوا لو ترافاي في لي كا ديال الترانسفورماسيون اللي شفنا في هاد الشابيتر هادي، وكذلك غنشوفوا شنو هو كومبريسيون، شنو هو ديتونت، وشنو هو السيكل موتور، وشنو هو السيكل ريسيبتور. من بعد فاش غنساليو جوج الفيديوهات غنديرو التمرين ديال لو ترافاي. من بعد غنتقلوا الفيديو الثالث ديال الكور ديالنا اللي غنهضروا فيه على لا شالور، اللي غنديرو فيه ديفينيسيون ديالها، لي سونس ديفولاسيون ديالها، لي مود ديال الترانسفورماسيون، وكذلك غنشوفوا 3 غولاسيون ديال لا شالور اون فونكسيون ديال كوفيسيون كالوريمتريك. من بعد غادي نشوفوا في الفيديو الرابع لا شالور ماستيك ولا شالور لاتونت. وفي الاخر غنديروا جوج تمارين غنخدموا فيهم لا شالور ماستيك ولا شالور لاتونت. من بعد غنتقلوا للشابيتر 4 اللي غنشوفوا فيها بروميير برانسيپ ديال لا تيرموديناميك، وكذلك غنشوفوا لوا جول وغنشوفوا غولاسيون دو ماير. هاد الشابيتر غادي يقسموها كذلك على 3 الفيديوهات. الفيديو الاول غنشوفوا فيه بروميير برانسيپ وبروميير لوا جول. الفيديو الثاني غنشوفوا دوزيام لوا جول اللي هي لونتالبي. والفيديو الثالث غنشوفوا فيه غولاسيون دو ماير. من بعد فاش غادي نسالو غنديروا واحد التمرين ديال بروميير برانسيپ، وغنتقلوا مباشره للشابيتر 5 اللي نشوفوا فيها كوفيسيون كالوريمتريك ولا لوا دو لا بلاص. هاد الشابيتر غادي نقسموه على جوج الفيديوهات. الفيديو الاول غنشوفوا فيه الكوفيسيون كالوريمتريك. هاد الكوفيسيون كالوريمتريك هما اللي شفناهم في الكونتيتي ديال لا شالور في الشابيتر 3 وما عرفناهمش شحال كيساويو. هنايا غادي نخرجوهم وغادي نعرفوهم شحال كيساويو. وكذلك غنشوفوا لا لوا دو لا بلاص فواحد الترانسفورماسيون ادياباتيك ايريفيرسيبل. من بعد مباشره غنديروا جوج تمارين. التمرين الاول غادي نشوفوا فيه لو ترافاي فواحد ترانسفورماسيون ادياباتيك ريفيرسيبل، والتمرين الثاني غنشوفوا فيه الكونتيتي شالور فواحد ترانسفورماسيون ادياباتيك ايريفيرسيبل. من بعد غنمشيو للشابيتر 6 اللي غنشوفوا فيها دوزيام برانسيپ ديال لا تيرموديناميك لونتروبي. هاد الشابيتر 6 هادي غادي نقسموها كذلك على جوج لي فيديوهات. الفيديو الاول غنشوفوا فيه لينونسي ديال لو دوزيام برانسيپ، يعني غنشوفوا المشكل اللي لقينا في بريم برانسيپ غنحلوه في هاد دوزيام برانسيپ. والفيديو الثاني غنشوفوا فيه شنو هي لونتروبي. من بعد غادي نديروا واحد ليكزيرسيس نخدموا فيها هاد لونتروبي هادي. وفي الاخر غنمشيو لاخر شابيتر اللي هي شابيتر 7 اللي غنشوفوا فيها لي ماشين تيرميك سيكل دي تيرم. غنقسموها كذلك على 5 لي فيديوهات. الفيديو الاول غنشوفوا لينونسي ديال لي ماشين تيرميك، انت غنقولوا بلي راه عندنا واحد لا ماشين تيرميك. الفيديو الثاني غنشوفوا موتور تيرميك. الفيديو الثالث غنشوفوا ماشين فريغوريفيك. الفيديو الرابع غنشوفوا بومبا شالور. الفيديو الخامس غنشوفوا سيكل دو كارنوت. وفي الاخر غادي نديروا ان شاء الله واحد الريزومي وغنديروا لي زيكزام. وكيف ما العاده ما تنساوناش بصالح الدعاء ديالكم وبارطاجيو مع صحابكم لتعم الفائده، وشكرا.